السلام عليكم الغزالات والفنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله اختي تكونوا بخير وعلى خير، فرحانين وناشطين وما ناقصكم حتى شي خير ان شاء الله يا ربي. مع فيديو جديد ان شاء الله يلقاكم في الصحة والعافية، وانتم اختي وليداتكم وما عز عليكم ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد، سمحوا لي البنات واللي تنغيب عليكم، والله العظيم الا سمحوا لي، راكم عارفين والله العظيم اختي لولا كيعكزنا هاد البرد والله القسم الا ولينا كنعكزو. كي دايرين البنات نتوما؟ مزيانين مع الوليدات مع العطله؟ كما كنقولوا سنة سعيدة اختي، بالصحة والسلامة ان شاء الله تدخل عليكم 2025 بالصحة والسلامة والرزق والتيسير، وكل واحد باش كيتمنى ان شاء الله يا ربي. جات مع هذا الشهر المبارك شهر رجب، الله يوصلنا ان شاء الله لشعبان ورمضان بالصحة والسلامه، لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله يا ربي. وكل واحد اختي اي حاجة كيتمنى الله يجعل ربي يحققها له ان شاء الله. المهم البنات كما اختي عودتكم معايا دائما فيديوهات حماسية اختي تحفيزيه، والله العظيم البنات فاش ما كنلقاش التفاعل مع كنغبر على القناة، راكم عارفين كيطيح لي التفاعل والله. ايوا ماشي مشكل اختي، كلشي من الخير هادشي اللي كاين. المهم البنات هنا كما شفتوا اختي راه مسحت الحيوط، انا كنقول لكم مسحت كلشي. اول حاجة جمعت هي الصاله كما شفتوا، مع كانوا عندي شي ضياف والله العظيم، داكشي علاش راني ما كنصورش معكم هكا بزاف. ايوا داكشي علاش جمعت الصاله هي الاولى، جمعت هكا الدار درت بيها ودخلت نيشان الكوزينة. صافي اختي مسحت البوطه هي الاولى، حيدتها عليا، حكيت دوك الحيوط مع كانوا ولاو حالتهم. وهاد الحديدات البنات انا كندير لهم الماء طايب مع التيد وجافيل وهذا، وكنرقدهم شوية في الماء سخون وكندوز والله الا كنحكهم دغيا دغيا كيخرجوا فنين. ايوا صافي انا اختي نرجع كل حاجة لبليصتها وغادي. اول البنات وهنا مشيت اختي نصبت واحد الطويجين، ها نتوما كما كتشوفوا درت فيها اختي الخضيره كاملة، بطاطا جلبانه خيزو مع l'haricot. ايوا صافي شوية ديال الدجاج. ايوا اللهم ايديم يا ربي نعمه وحفظها من الزوال. البنات كل نهار ورزقو وكل نهار شنو كيقسم الله. مع هاد البرد البنات والله العظيم السم د البرد. ايوا صافي اختي قلت هاد النهار هي ديال شي طويجين فاعل تارك. ايوا صافي اختي هنا كما شفتوا انا اختي خرجت انا وبابا، كان معايا هنا بابا. ايوا خرجت انا وياه اختي هكا نساراو شي شوية في المدينة. كنت بنات خرجت نشري الصراحة واحد التريه ولداك البيت هكا اللي مازال راكم عارفين مازال ما كملتوش البنات والله الا فيه تماره. ايوا انا اختي بابا كيحماق على كاران اختي دوجده. ايوا دوزت اختي ياكل شوية ديال كاران مع بريدة كما كتشوفوا اختي، ورحنا كنتساراو كطرقين رجلينا، ديت معايا هكا وليداتي. ايوا صافي اختي سمحوا لي، المهم راه مول الحوت اختي دايز كيغوت غيتسمع لكم في الفيديو. ايوا صافي هنا اختي راني كندور كما قلت لكم شي شوية هكذا تنفوجوا شي شوية. هنا دخلت لديك لداخل المدينة البنات، عرفتي حمقوني واحد الصابويات والله العظيم الا حمقوني. ايوا خديت انا صراحة ما خديتش منهم، حيت في هاد النهار مشيت درت وعجبوني دوك الصابويات وقلت من بعد ان شاء الله الا كتب نرجع، ولكن خرجوا لي من البال البنات والله العظيم الا نسيتهم. ايوا معليش خديت انا مشكل اخر. هادو البنات فنين داير 150 درهم، غزاله البنات والله العظيم qualité ديالو فن عجباتني. عفوا البنات سمحوا لي ضربني البرد اختي، هاد البرد هذا والله العظيم الا ما نقول لكمش. ايوا صافي اختي هانتوما كما كتشوفوا درت هكا شوية في المدينة، وكان البنات هاد النهار والله الا واحد البرد مع العشية مو حتى المور الغدا زعما عاد خرجنا. هنا راه البنات راه شي 4 ولا 5 هكا فاش كنصور لكم هاد القطعة هذه اختي من ساحة عبد الوهاب، اللي ما كيعرفهاش هكا اختي ولا اللي عمره ما جا هكا ما زار وجده. ايوا صافي هنا اختي سالينا، كانت هنا كما قلت لكم شي 5 ولا 6. ايوا مشينا اختي شدينا هكا واحد كويس ديال اتاي مع واحد ال petit pain، مشى بابا هكا يجيبوا لنا من المخبزه تما حدا ديك القهوة. ايوا صافي اختي درنا ال goûter بيد ما كان جا راجلي هو الصراحة اللي غادي يدينا للدار. ايوا صافي اختي خرجتكم معايا هكا تفوجوا هذا النهار شي شوية. سمحوا لي البنات صور عليا التليفون داكشي علاش قطعت معكم. ايوا صافي انا اختي كما كتشوفوا رجعت للدار. هنا اختي هذا هو الشكيل ديال هذيك التريه اللي خديت للبيت. قولوا لي البنات كيفاش جاتكم. المهم ان شاء الله غيلصقها لي خويا وبابا في البيت وغتشوفوها كيفاش جات. شوفوا البنات فيها واحد بحال الكريستاله لداخل زوينة والدجاج. المهم هي ديكورها صراحة عجبني وغتواتى ليا مع دوك الطلامط اللي درتو هذا. المهم البيت صراحة البنات باقي ما فرشوش، باش ما نكذبش عليكم باقي ما فرشتوش، ان شاء الله غنفرشو اكيد اختي اكيد نتوما اول وحدين اختي غتشوفوه. دابا البنات راكم عارفين كنكمل فيه هكا شوية بشوية ان شاء الله هكا اختي على ما ساليتو. ايوا صافي هادشي اللي كاين. صافي تريه ان شاء الله انا كما شفتو سمحوا لي البنات جا خويا هكا كيركبها لي. مع خويا الصراحة كيفهم زعما في هاد الحويجات، يوركبها لي اختي. وغادي تشوفوا في الاخير البنات كيفاش جات. والله الا عرفتوا هي عذباتهم صراحة، مع كان السقف عالي وما لقاوش هكا شي سلوم، راكم عارفين اللي كيكون داك جوج على من كيطلعوا هي دابانا وهكا وصافي. وصافي خليتهم اختي وما كيتقاتلوا معاها كيركبوها. ومشيت هكذا اختي انا غادي نوجد واحد هكا قريشلات كيجيو زوينين البنات تما كيما شفتوا في البانيو. عندي قبيصه ديال الملحة غندير معاها هكا نص لتر ديال الحليب، يكون البنات دافي مزيان، راكم عارفين مع دابا الحال بارد خصو يكون دافي البنات، هكذا دفيوه مزيان. صافي البنات هنا زدت معاهم البنات معلقه كبيرة ديال الزبدة، كاس كما شفتوا قل ربع ما عامرش البنات ديال الزيت، كاس ديال سكر سنيده مع بيضة، مع ديك البنات شوفوا البنات كي طاحت ليا بالزربه، مع ديك فانيا البنات. هاد القريشلات دغيا كيوجدوا والله العظيم الا دغيا كيوجدوا، مع كيكون الحليب دافي وكلشي زعما هكذا سخيخن دغيا كيخمروا. صافي هنا البنات غندير معلقه كبيرة ديال الخميره، معلقه البنات كبيرة قببوها. صافي البنات هنا كما شفتوا غندير الزنجلان، المهم نتوما ممكن ديروا النافع، المهم ممكن ديروا ديك حبه حلاوة، المهم راكم عارفين النوافع اللي كتبغيو ديروا. انا اختي الزنجلان ما عبرتوش عيني ميزاني. صافي هنا نخلط البنات كلشي اللي درت داكشي في الاول. ديك الزبدة البنات راه دغيا كتذوب مع الحليب تيكون سخون كتذوب فيه فيسع. صافي نخلط داك البيض مع داك الشيء كله اللي ضفت تما مزيان. ديك الفانيلا البنات راه عندي ديال زهرات البرتقال. صافي البنات هنا تقريبا رفدوا لي علينا البنات كيلو ديال الطحين اللي رفدوا لي تما البنات. درت جوج معلقات صغار ديال الخميره ما يعادل هكا 8 غرام. صافي البنات تزيدوها مع الطحين. صافي غنبقى نخلط مزيان مزيان. بنات بدات تتجمع لي العجينة. هي العجينة البنات ديالكم ما خصهاش تكون هكا تقلوها بزاف، تبقى تتلتصق في اليدين باش كيجي البنات القريشلات او البريوش هذا زويون. هذا بنات ماشي بريوش، انا كنديرهم قريشلات، قراشل صغيورين. بغيتو ديروهم نتوما كبار ديروهم كبار، بغيتو ديروهم صغار ديروهم صغار، المهم لكم اختي واسع النظر. صافي هنا البنات من بعد ما جمعتها شفتوا العجينة البنات كتبقى البنات تتلتصق في اليدين، يعني ماشي قاصحة. صافي هنا اختي غنغطي دهنتها بشوية الزيت وجمعتها في داك البانيو نيت اللي عجنتها فيه. صافي غادي نغطيها البنات هكا شوية تخمر. ايوا صافي وغادي ندوز اختي غادي تشوفوا شنو غنوجد معكم البنات. واحد الحريشات حتى هما صغيورين دغيا كيوجدوا هكذا البنات، راكم عارفين باش نديرو هكا اختي الكاسكروط مجموعين مع بابا وخويا ايوا المهم هادشي اللي كاين. المهم هنا البنات كنت خرجت بعدا البارح للسوق وكنت جبت هاد المطيشه، كانت لقيتها شوية رخيصة وخديت منها البنات واحد 4 كيلو. المهم جبتها البنات سلقتها كاملة. هنا راه طحنت البنات الطحنه الاولى. المهم دوك القريشلات كيخمروا راكم شفتوهم تما قدامي. وانا البنات دزت هنايا كنطحن هاد المطيشه. شديتها البنات سلقتها بشوية ديال الملحة وخليتها حتى بردات، ما درتلاش البنات كاع الماء، هي راه كتطلق الماء. منين بردات البنات هكذا مزيان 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 على خاطرها. هنا البنات دزت كنطحنها، غنطحنها البنات كما قلت لكم مزيان، وغادي نديرها اختي كنحتفظ بها في الفريغو فوق ما هكذا كتبغيها كتلقايها ساهله وزوينه هكا دغيا كتوجد. صافي البنات هنا كما شفتوا درتها كاملة. صافي غادي ندوز اختي نطحنها. والله الا البنات انا هاد المطيشه الصراحة هكا فريغو كتنفعني. عرفتوا البنات les pâtes كسكسو هكذا ما تحكي فيه لا مطيشه لا والو، كتديريها هكا دغيا كتجبديه morceau كتلوحيه مع الكسكسو. المهم يعني كتنفع البنات بزاف بزاف. والله الا هاد النهار نيت اللي كنمونطي لكم فيديو اليوم الجمعة، هي نيت نقدر ان شاء الله في العشية نيت نحط لكم هاد الفيديو هاد النهار نيت الجمعة. شوفوا البنات كيفاش كندير لها. شوفوا هذيك البنات عمرت الميكا البلاستيكه وكنشدها هكا بواحد المقيس ولا شي حاجة هكذا باش كتبقى شاده هكا التوازن ديالها. شوفوا هذيك الاولى البنات راه شدات راسها شوية في الفريغو، ولكن حيت غادي نحط عليها هذه راه بحال كيتخسر لها الشكل ديالها. المهم البنات هكا انا كنديرها اختي هكا في البلاطو وكنحطها البنات. كندير فاش كتبدا تشد شوية راسها كنشد نخرجها وكنقطعها morceau يات هكذا وكنجمعهم في بلاستيكه وحده. صافي هكا دغيا كتبقاي تهزي ال morceau اختي اللي احتاجيتي. كيجيو البنات المهم فنين والله العظيم. دابا البنات انا والله الا ديما كتخطانيش، فوق ما نخرج هكا نلقى مطيشه رخيصة. المهم ديما عندي مطيشه في ال congélateur. صافي هنا البنات نحط عليها هذا المقيس باش الميكا ما كتحلش وصافي. صافي غنديرها في الفريغو البنات بيد ما شدات هكذا كما قلت لكم راسها مزيان. غنخرجها غنقطعها وغنجمعهم في بلاستيكه. دابا نشاركها معكم البنات في الفيديو الجاي كيفاش زعما صدقات. راني البنات انا بديت دابا كنقضي بها والله الا. ايوا صافي اختي ها نتوما كما كتشوفوا هنا البنات دزت البنات خلطت حريشه العادية كيف ما كنشارك معكم دائما. زعما كيفاش يعني الطريقة عادية، كنشد الحرشه هكا كنبسبسها بشوية ديال الزويته مع الملحة مع خمارة وحده ولا هي معلقه صغيرة بنات الخميره، الا ما بغيتوش تكثروا لها. صافي كنبسبسها مزيان، كنقص من ديك التبسبيسه وكنجمعها بالماء البنات عادي، ماشي ضروري يكون هكذا زعما، يكون زعما هكذا سميتو سخون، الماء سخون، الماء عادي البنات من الروبيني. صافي هنا اختي غادي نبقى غادي نبدا زعما هكذا نكورها. تما دهنت شوية المقيله ديالي اختي باش ما ديرليش، باش ما يلصقوليش الحريشات ديالي. صافي غندير البنات انايا حريشات صغيورين هنايا. صافي هنا كما شفتوا غادي نبدا البنات نديرهم على هاد الطريقة هادي، غادي نبسبسهم هكذا، تندير لهم ديك التبسبيسه هكا من الفوق. صافي وكنبقى نقلبها كنقلبها. والبنات ما درت لهم لا moule لا حتى حاجة، درتهم غير بيدي اختي، وجاو هما هذوك مقادين ناضيين سلامات بلا اختي moule بلا حتى حاجة، هكا دغيا دغيا. ايوا صافي هانتوما كما شفتوا البنات هنا راه بديت كنطيبهم، قاديتهم كاملين وحطيتهم تما في الشبيكه، تما قدامي عفوا في ديك ال plancha. صافي وغادي اختي نبدا نطيب على خاطر خاطري دغيا دغيا البنات كيوجدوا، ما كياخذوش كاع الوقت. انا هكذا بنات كندير داك الكمية اللي عندي كاملة عاد كنبدا نطيب. صافي فاش كنبدا نطيب دغيا دغيا كيوجدوا. صافي تما كما شفتوا الحريشات اختي تيطيبوا، دزت لهادو اختي لقيتهم هكا خمروا، شوفوا اللهم بارك البنات قداش ولاو. صافي اختي غادي كما قلت لكم البنات بعد ما خمروا، شوفوا اللهم بارك البنات كتجي زوينة والله العظيم البنات الا كيجيو خفافين كي الريشة. صافي بغيتو ديروا لهم البنات نتوما تعمروهم بالشوكولا من الوسط ممكن، المهم لكم الاختيار. انا البنات غادي نخليهم غير عاديين هكذا اختي، اللي بغاهم راه كاينه ديك الشوكولاتة ديال الدهن اختي هكذا يدهنها في وسطهم وياكل. صافي هنا البنات غادي نبدا نبوقهم هكذا. المهم القياس اللي كتبغيو نتوما، انا البنات كما قلت لكم درتهم شوية صغيورين، نتوما اختي الا كتفضلوا ديروهم كبار ديروهم، بغيتو ديروهم صغر من هادو البنات كيجيو حتى هما زويونين ديروهم. ايوا صافي هكا شوفوا البنات فاش ندير بحال هاد الحويجات والله الا حتى في السيمانة هكذا كنبقى مهانيه هكذا مسمان هكذا، مرة قريشلات مرة هكا هكا مرة كيكة. المهم كل نهار ورزقو وكل نهار شنو كيقسم الله وصافي. صافي غادي كما قلت لكم غنستمر عليهم كامل على هاد الطريقة. المهم شوفوا البنات انا دهنت المخله شوية بزايد باش كنبقى نهز منها اختي، ما درت لا زلافه لا جوج، نقوي ليا قوة المواعن. صافي كنت اختي هادشي اللي درت دغيا دغيا. المهم البنات انا راه يدي هنا ويدي هنا، يدي في الحريشات ويدي اختي في البريوش. المهم هادوك تيطيبوا مرة مرة كنقلبهم حدايا وراني غاده معاهم. المهم اختي المهم كلشي غيوجد ان شاء الله دغيا دغيا. المهم البنات والله العظيم الا سويع هاد المكانة كانوا واجدين هما هاد القراشل غير في الاول اللي كياخذوا شوية الوقت، تقريبا دابا خداو لي شي نص ساعة ولا 40 دقيقة هكا باش خمروا. صافي هاد الثانية البنات ما كياخذوش فيها الوقت، كنخليهم ما كنخليهمش بزاف يخمروا باش ما كترجعش فيهم الخميره، كنخليهم même pas شي 10 دقائق هكذاك. صافي كنبدا نطيبهم. ايوا راكم عارفين الطيابه البنات دغيا دغيا. مع عندي دابا فران ديال الغاز، كان شحال هادي والله الا البنات الفران ديال الضو كيفقصني مع كان ثقيل شوية تيطيب لي ثقيل. دابا اختي الغاز sur place. صافي اختي الحريشات ديالي ها نتوما البنات كيفاش خرجوا. سمحوا لي البنات راه ضربني البرد. ايوا صافي كما قلت لكم كيفاش خرجوا ها نتوما اختي. راني هذا المقطع راه صورته معكم قبل، ولكن قبل ما نبدا القريشلات. ايوا اختي عاد خرج دابا. ايوا ماشي مشكلة البنات، قبلوا اختي على هذا الفيديو. صافي هنا كما شفتوا كملت اللاطه الاولى. هنا البنات فاش تنوريكم كيفاش خمروا، هي كنبرك عليهم البنات ما كتبقاش البركة كتولي ترجع بحال شكل ديال الخبز. فاش تبغيو تقلبوه واش خمر كتحطوا صبعكم، الا بقى راكم تيبقى يعني باقي ما خمرش، وإلا رجعات راه كتعرفوا بلي الحاجة راه خمرات. صافي هنا اختي خديت هاد الشويته غادي ندهنهم البنات، درت فيها بيضة كاملة مع شوية ديال la sauce soja. صافي غادي ندهنها ولا المهم نسكافي، المهم البنات اللي كان عندكم دهنوا به، انا درت ديك soya sauce. صافي اختي غندهنهم هكذا وغندير لهم شوية ديال داك الجلجلان من الفوق، ولا لا كان عندكم بنات اللوز effilé ولا المهم اختي نتوما ابدعوا. صافي اختي هادشي اللي كاين غندوز عليهم البنات هكا كامل. هادشي الصراحة تخسرات لي البنات، خصني عاد نشري شي وحيده اخرى. صافي هنا اختي دزت كندير فيهم كما شفتوا الزلجلان من الفوق. صافي اختي وغادي نبدا نطيب فيهم البنات مباشرة. صافي غادي ندخلهم للفران هكذا يطيبوا. ايوا صافي اختي انا طيبتهم البنات هانتوما اختي وهبطتهم. انا البنات راه كنت جمعت البوطه، راكم عارفين جمعت الكوزينة من مور ديك السميده، راكم عارفين الحرشه كتخلي الدنيا حالتها. كما كتشوفوا البوطه اختي راه مسحتها، ضربت لها مسحه راه نقية. صافي اختي غادي ندير واحد البريريد وغادي نحط لهم كاسكروط هكا يديروا ال goûter. ايوا اختي هادشي اللي قسم الله، كل نهار ورزقو، كل نهار شنو كيقسم فيه الله. ايوا صافي انا البنات بغيت نحيدهم لكم ساعة سخونين. المهم غنقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو.